من هو الإله الذي تعبده؟ من هو إلهك؟ بولوس الرسول كان موجود في الرحلة التبشرية الثانية وكان موجود في منطقة آسيا الصغرى وكان بيبشر وبأسس كنايس ويعني بينشر كلمة الله في كل مكان في أعمال 16 منعوا روح الرب يتكلم بالكلمة في آسيا أغلق باب وفتح باب أن يروح على أوروبا وظهرت رؤية لبولوس رجل مكدوني من منطقة مكدونية المقاطعة في اليونان بقوله أعبر إلى مكدونية وأعنى ولما تحقق من الرؤية أبحر عن طريق بحر إيجية ووصل إلى نيابوليس الميناء الأول في اليونان اليوم المدينة اسمها كافالا من هناك صار في الطريق الأغناطي اللي بيربط روما قديما مع كل المقاطعات الشرقية بتصل لبيزانتيوم اللي هي اليوم تركيا فشيء طبيعي بهذا الطريق بمر على فليبي ذهابا إلى تسالونيكي طبعا مارا في أمفيبوليس وأبولونية ومن تسالونيكي وصل لبرية ومن برية راح لأثينة وكان بينتظر أصدقاء وداقت روحه من كتر التمثيل والأصنام وكما قال أحدهم في أثينة كان بيوجد أصنام وتمثيل أكثر من عدد السكان نفسه وبعد طبعا خدمته في أثينة راح لكورونتوس كمان كانت مدينة يونانية مشهورة جدا ومن كورونتوس رجع لأفسوس ورجع طبعا للهيد كورتر لمركز الإرساليات في أنطاقيا سوريا لكن هون بولوس بيتكلم عن فن التواصل بولوس لما كان بيتكلم في مجمع اليهود كان بيتكلم عن الإله اللي بيعرفوه اليهود اللي يعني اللي فيه عنه نبوات كثيرة عن مجيء المسيح وفيه ذبائح وفيه عهود وفيه اشتراع فيه نموز فيه وصايا فيه فرائض وهكذا كان بيعرف كان بيكلمهم من التوراة من العهد القديم ولكن مع الأمم كما فعل بلسترا ودربا دايما بيبتدي حديثه عن الإله الخالق الإله المسيطر الإله الذي له السيادة والسلطان المطلق الكامل على حياة البشر الإله المهيمن والحافظ أيضا ولكن نشوف شيء غريب في هذا الحديث شاف مكان طبعا لإله مجهول وهذا الإله المجهول لاحظ بكلامه الرسول بولوس بقول وجدت مذبحا مكتوبا عليه لإله مجهول فهذا الإله اللي أنتو بتجهلونه أنا رح أتكلم عنه لأنه واضح من كلام بولوس أن شعب أثينا كان متدين بيعبد آلهة كثيرة وكان بيكلم فلاسفة المعاصرة في أيام بولوس هي كانت فلسفة الأبيكوريين وفلسفة الرواقيين وهذه الفلاسفة طبعا كل واحد بحاول يقنعها على نفس المستوى الفلسفي بحسب شو بناده كان في مئات ألاف الآلهة ولكن عاوز يصال أن هذا التدين وهذه الآلهة لا تفيد أي شيء فبيعمل مقارنة مع هذه الآلهة مع أنه بحسب رسالة روميا مكتوب معرفة الله ظاهرة فيهم عبدوا المخلوق بدل ما يعبدون إلا الخالق موسيقى